بسم الله والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تي في، quel que soit في التيك توك ولا في اليوتيوب. رانا متواجدين بسوق بودواو عند خوتنا اللي جابوا لنا مجموعة من الكلاب. بالمناسبة هنا خونا جاب لنا un berger allemand chiot. هدايا هذا شحال يكون عمر؟ 2 mois maximum يا اخي، 2 mois et demi، c'est un mâle يا اخي. وجاب لنا كيف كيف c'est un dogue argentin في ال mâle يا اخي. Femelle. هذه femelle، الله يبارك. هكذايا هنايا بسوق بودواو يعني بدات تطور الحالة في الكلاب، ولكن جاتنا معلومة ان شاء الله السمانه الجاية الحراش يربلوني الكلاب بقوه، الله يبارك. نخلي لكم رقم الهاتف تاع خونا هكذا اللي intéressé يقدر يتواصل معاه. قول لي العزيز. 05. 05. 42. 42. 15. 15. 96. 96. 66. 66. المكان وين؟ بوزريع. بوزريعه. À part هذوك ما كاين؟ هذا واش عندنا. هذا واش كاين. اذا تقدروا تفاصلوا وتنيغوسيو على هذوما، والمصاغر يحبوا الكلاب يا خويا toujours هنايا. ونجوزو عند خونا كذلك جاب لنا هديه femelle. هديه وشنها؟ هذا dogue argentin تاع المكسيك. هديه dogue argentin تاع المكسيك، والده ولا مازال؟ Non، مازال، في عمرها 8 شهور. D'accord، هاي واجدة، الله يبارك. هكذا نخليكم كذلك الرقم تاع خونا، on sait jamais اللي intéressé يتواصل معاه وينيغوسي. خونا حاجة في الاخر هديه. حاجة شابه. هكذا يعني شويبه راني نشوف فيها حاجة شابه و tranquille عاقلة يعني، ça fait plaisir، ça fait plaisir خونا. خويا قولي العزيز الرقم تاعك. 05. 05. 41. 41. 97. 97. 33. 33. 14. 14. المكان وين خونا؟ رغايه. رغايه. تقدروا تواصلوا مع خونا. Mon frère، c'est gentil، بارك الله فيك. ونجوزوا عند المصغر كذلك شاف لنا chiot تاع سمانه في عمره يا خويا. هذا وشنو؟ في الحر خونا سير يا خويا، ça fait plaisir. نخلو الرقم تاعو معليش. 06 59. 06 59. 15. 15. 26. 26. 34. هذا هو الرقم، تقدروا تواصلوا مع خويا. Mon frère، c'est gentil، بارك الله فيك. بالمناسبة كذلك خونا جاب لنا ال berger هذه، قال لكم حاجة في الحر، ولكن c'est dommage، سمحوا لي، قال لكم من الهاتف. لا لا، انا نحب نجيب لكم الرقم باش نيغوسيو، ولكن c'est bien dommage. اذا كذلك بالمناسبة خونا شوفوا جاب لنا هذه القطة في الراس، يعني دوكا هذه تربيه القطط ولات حاجة tendance هنا في الجزائر. قال لكم هديه persan. Persan هكذايا حاجة حره. هذه واش من البلاد زعما تكون؟ ما على بالكش. راني جاي سعيد. هذه la couleur les yeux marron يا اخي. Les yeux verts. Les yeux verts، الله يبارك، شابه. نخلو الرقم تاعها خونا معليش، نخلو الرقم تاعها. قول لي دقيقة برك ندخل رقم الهاتف، on sait jamais اللي intéressé يتواصل مع خويا وينيغوسي معاه. اذا قول لي. 05. 05. 52. 52، طوري نشوفوا عينيك، 74. 43 55 43. نعاودوا معليش، اسمح لي بركة. 0. 05. 05. 52. 52. 74. 74. 55. 55. 43. 43، يعني 43 في الاخير. المكان وين خونا؟ حماد. حمادي. تقدروا تواصلوا وتنيغوسيو مع خويا. Mon frère، نقول لك بارك الله فيك، يعطيك الصحة.